بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله من عباده الرحماء، أحمده سبحانه وأشكره على السراء والضراء، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد خاتم الرسل وسيد الأنبياء. أما بعد، أيها الطلبة وأساتذة الكرام وحضرات الحكم، في هذا المجلس العلمي وقد شهد فيه أصحاب العلم والفن إلقاء خطابة نوع من الجراءة والجسارة، وهو توفيق من الله عز وجل، وله الحمد والشكر. فالموضوع المحدد وهو القوانين الشخصية للمسلمين وحكومتنا الهندية. يا شبان المدارس الإسلامية، إن المسلمين في الهند محدق بأخطار جسيمة. إنهم يواجهون المصائب والنوازل على جبهات متعددة، يواجهون الآلام والكوارث على جوانب مختلفة. التعصب الهندوسي يعمل عمله، القوات الطائفية تزيق بالمسلمين زرعا وتحيط بهم من كل الجوانب، فتضر نفوسهم وأملاكهم، تزر عزتهم وشرفهم، تضر نفوسهم وأملاكهم، تزر عزتهم وشرفهم. كل ولاية من ولايات الهند وأهاليها المسلمون مصابون بالشيطنة الخبيثة، بالسفاكية المظلمة، بالإجراءات الموحشة للعناصر الدنيسة من القوات الطائفية التي تقودها الحكومة خفاء وعلنا، سرا وجهرا. المنظمات الهندوسية المتعصبة المتشددة كأنها ولدت ونشأت لإجلاء المسلمين عن وطنهم العزيز والإقلاع للإسلام والمسلمين من بلادهم الهند. وهذه العناصر الهندوسية المتعصبة دخلت في كل شعبة من شعب الحكومة وغلبت على كل محكمة من محاكمها، فتشتعل الاضطرابات الطائفية والنيران العدوانية ضد المسلمين وما إلى ذلك من فتن والمصائب والإجراءات الغاشمة والأفاعيل الحيوانية ضد المسلمين وما إلى ذلك من أساطير الظلم من المسلمين الهندين التي لا يعود ولا يحصى. وقول الشاعر: أذكر الجهد والبلوى التي نزلت أن تكفني قد بلغت من لدني. يا أحبائي، هذا في جانب، وفي جانب آخر أن حكومتنا وقوادها وحكومتنا وزعماءها إنها تكون غير مخلصة للإسلام والمسلمين، إنها تبذل قصارى جهودها لتشويه هوية الإسلام والمسلمين، إنها تتخذ طرائق قانونية لإبعاد المسلمين عن ثقافتهم الدينية والإسلامية، إنها تصبغ المنهج التعليمية بالصبغة الوثنية، بالصبغة المخالفة التي تخالف كل المخالفة عن الدين السماوي وتعاليم البيض النقية. فلازما ويقينا تتأثر به أذهان الأطفال المعصومين من المسلمين، فهم يتشككون دينا وإيمانا، يتشككون عقيدة وشريعة. أيها الطلبة، واجب علينا أن نطالب من حكومتنا مطالبة أقوى ألا تداخل في قوانين الشخصية للإسلام، وألا تخالف قوانين الجمهورية للبلاد التي تمنح كل فرد من أفرادها حرية الدين والعقيدة، وإلا تواجه العواقب السيئة كما واجهت الحكومات المتعددة في الأزمان المختلفة في التاريخ. أخيرا، ندعو الله أن يحفظنا من مكر الماكرين. آمين يا رب العالمين، وما علينا إلا البلاغ.